السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفت واحد الموضوع ضحكني ما قديش. قال لك بن كيران بالفيران، و الا صوتوا عليا راه غنحيد الساعة. وقال تحيدها، طالب منك تحيدها، وسير دخل سوق راسك. قليل ما درتي فينا، حنا غادي باقا حنا غنطيحو قلوبنا ونلوحو عليك. زدتي في المازوت، زدتي في الدقيق، زدتي في البوطه، زدتي في السكر، زدتي في الزيت، زدتي في كلشي، ودرتي لنا الرميد في الاخر حيدتيه لينا، خليتينا بلاش. وكتقولي لا طلعت لا سميتو نحيد لكم الساعة. سير اخويا حيد الساعة غير راسك، حنا ما تحيد لينا. حنا بعدا ما باقيش نشوفو فيك، ما باقيش نلوحو عليك، ما باقيش نفكرو فيك. حنا بغينا الشباب بحال هذاك مول الحوت اللي في مراكش كتضحكوا عليه، ومن الحوت للوزارة. علاه مالو؟ على هذوك اللي فيه ماشي كانوا غير الكرسونات في المحطة ديال الكيران. يلا علاه مالو؟ باقي شاب وقاري وواعي وعارف اش كيقول. يلا وانت بالكيران شرفتي وهرمتي، وسير تصلي صلاتك وتطلب سيدي ربي يغفر ليك. دار لينا مصيبة في البلاد، جايب لينا ايرانيين تيحلوا علينا في فمهم. يلا اش غنديروا بيه باش تدخل علينا ايران والمصيبة الكحله ديالهم والبوليزار وتدخلهم علينا يذبحونا؟ لا اخويا غير سير الله يعاونك، ما عندنا ما نديرو بيك، ما غنرشحوك وما غنسولو فيك من هنا. غنرشحو عليك هذوك اللي كتدور معاهم، اما حنا ما عندك ما تدور معانا، ما عندك ما تعطينا، ما عندك ما نرشحوك. صافي كاين الشباب، الا كاين الشباب مرحبا. ياك سمعت هادوك نلوحو عليهم وننجحوهم. اما انت صافي راه شرفتي هرمتي، راسك بيض، لحيتك بيضة، moustache ك بيض، واش باقي ما باقي دار لينا في الوزارة باش ترشح باش الناس يلوحوا عليك؟ لا خويا لا، ما كاينش اللي غيلوح عليك، ما كاينش اللي غيقبلك، ما كاينش اللي غيسول فيك. هادوك ايرانيين اللي انت معاك يرشحوك، وزيدوا هزوا رحيلكم سيروا لايران. انت درتي لنا كل مرة هما هازين لينا الرايات، حنا متضامنين مع ايران، حنا متضامنين مع هذا، حنا مال. خويا سير هز رحيلك وسير الله يعاونك. ونتمنى هذا الفيديو هذا يوصلك من هاد المراة الشيبانيه من اقاليم الصحراوية. كنتمنى ان شاء الله يوصلك هذا الفيديو وتشوفو وتصنت ليه. لا ما قابلينكش وما بغيناكش وما عندنا ما نديرو بيك. كاع اللي يدير العيب في بلادنا وفي المواطن ديالنا وفي ملكنا ما عندنا ما نديرو بيه. يا كتقلبوا قلتي تطيحوا الملكية. واش بغيناك اخويا في الانتخابات ديالنا؟ اش بغيناك اخويا تكون علينا الرئيس ديال الوزارة ولا كيفاش كيقولوا ليه؟ يلا الوزير ديال الوزارة ولا ما عرفت كيفاش كيقولوا ليه، ما عندنا ما نديرو بيك. غير سير راه صحاب كيرانيين سير عندهم صافي، ما حنا ما عندنا ما نديرو بيك. والسلام عليكم ورحمة الله.